السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مطبخ وروتينات حنين. ان شاء الله هاد لا فيديو يلقاكم كامل في خير على خير. ومن قبل ما نبداو في التفاصيل تاع لا فيديو نصلوا ونسلموا على حبيبنا المصطفى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. واش راكم يا الزينات؟ واش راكم دايرين فيها؟ قولكم عواشركم مبروكه. ان شاء الله تصوموا بصحه ولحنا. كيف جوزتوا اول يوم رمضان؟ عييتوا ولا لا؟ واش دار فيكم؟ كنقول لكم علاقتني كامل. سيرتو اليوم الاول عبالكم كيفاه كنا شغل مازال ما والفناش، الدنيا كامل مخلطه علينا، مازال ما ديناش الريتم. يعني نقول لكم ربي يكون في العون وخلاص ربي يقدرنا. يعني هذا كامل واش رانا نديرو كامل في ميزان حسناتنا، والاجر يعني نؤجر عليه عند ربي سبحانه. يعني وريت لكم روتين اليوم الاول هكا بعض اللقطات. واش درت واش ما درتش كيما راكم تلاحظوا. نوض الصباح، جبت زعما الدجاج ولا دنداشي هذاك الكونجيلاتور يدي كونجلا. ومن بعد الزوج جاب لي حاجه خفيفه برك، جاب لي حشيش الشوربه، النعناع، جاب لي شويه لحم غنمي للشوربه، جاب لي زواتن كيما تمر، جاب لي ديول هكا كفري صباح ربي. هادو هما اللي نشروهم، يعني هادو دقيقه كامل الاخرى. ومن بعد خياتي الحاجه الاولى انايا نبداش في الشربة. كل واحد وطريقته، كل واحد كيفاه يديرها، كل واحد والمنطقة ديالو. يعني على بالكم باللي يعني رانا 58 ولاية الله يبارك، كل واحد كيفاه يطيب الشربة ديالو. كل يديرها بالخضرة، كل يدير لها بلا خضرة، كان يعني كل واحد كيفاه يديرها. انا كما راكم تلاحظوا درت شويه دجاج، شويه لحم، درت بصل الله طوماطيش تاني، درت لي زيبيس، درت الخضره. انا نديرها بالخضره، ندير لها كوجات وزروديه. نحمسها بالطبع ونزيد لها داك الطوماطيش مصبره تزيد تحمس بالطبع، ندير لها الحشيش الشوربه، المعد، النعناع. يعني السر تاع الشوربه كامل في تقليه. انا نخليها تتقلى بالطبع خياتي واحد نص ساعه وهي تتقلى ابتيف. بعد نمرقها ندير الفريك ديالي ونخليها. الله الله. هنايا شوفوا كيف الحاله راهي نتجارى من ومن. ومن بعد شوفوا كيف راح يطيب لي الشربه. هنا يعني غليت البطاطا البوراك، درت كميه كبيره. راني درت البصل هنايا تاني البوراك. شوفوا خياتي هنايا درت البوراك تاع 5 ايام ولا 6 ايام، باسكو درت جاب لي خمسة هكاك باكيات تاع ديول. يعني باش قلت نتهنى دوك ال5 ايام درت شيف كونجيلاتور هكذا باش يعني نخدم شغلي، باسكو على بالكم بلي هاد الخطره تلفت لي كامل، جامي صرات لي على بالكم خياتي، جامي جوغ ما خدمت شغلي الافونس. بعد مع الاختبارات بعد صراو لي ظروف، ومن بعد يعني تخلطت لي كاريمون. بصح يعني سلكت راسي. ومن بعد قلت صافي كي نوجد هكا كل حاجه بزياده هكذا باش نقدر نخدم شغلي ندير حاجه واحده اخرى. درت الزيتون لهنايا البوراك، زيتون الكحل، زيتون الخضر يجي بزاف بنين. درت الفرomage تاني في الحشو، في الدنداشي درت تاني الفرomage في البطاطا وخلطهم كامل باش تجيو جات بزاف بنينه. يعني حشو يعني كامل تعرفوه هاد الحشو تاع البطاطا فيونداشي وزواتن وكلش. ومن بعد خياتي هنا تاني رحت درت عبالكم باللي البيوت الجزائريه اتفقنا على انه الطبق الرئيسي يكون متوم. يا خياتي هذا رانا متفقين عليه. درت متوم، انا درتو ماشي باللحم، درتو بالدجاج كيما راكم طلع. درت دي مغسو تاع البولي، درت شويه بصل، درت الثوم، درت لهم هذاك جلبانة، فلفل يعني كمون. عبالكم بلي تاني ديك العقدة كيف راكم كامل تعرفوا ديروها. درت متوم عادي. انا كيما راكم تلاحظوا كنت ندير في البوراك، يعني كنت نتجارى خياتي ندب عليكم. يعني نقول لكم هاد النهار الاولاني تعبت بزاف فيه. درت هكداك خبيت هذيك لابواط في كونجيلاتور وكملت تاع يومين تاع عادي تاع فريجيدير درتهم من تحت. ومن بعد روحوا خياتي نعطيكم واحد الوصفه تاع يعني ديروها وما تخافوش، يعني خبوها في عينيكم. هاد الوصفه تاع التحليه. شوفوا عندنا كاس شونتيي كاس حليب، نطلعوهم مليح
يعني جربوا هاد الوصفة، يعني هبلوا عليها العائلة ديالي بصدقا، بنينة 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 قراف. عندنا كاس سكر، كاس شونتيين، نطلعوهم نزيدو وحدة تاع ماسكاربون. هاد ماسكاربون هو عادي في متناول الجميع، يتباع ب 29,250 غرام. درت وحدة ماسكاربون بهاد الطريقة. في بلاصة الماسكاربون ولا ما لقيتوش ولا ما كاش متوفر عندكم، ديروا 4 تاع بتي سويس في بلاصتها. درت هكا وحده تاع ماسكاربون معاها بهاد الطريقه، يعني تجي واحد الكريمه قراف بنينه. جربوها. وزيدو، انا زدت ثاني، كانت عندي ثاني وحده في فريجيدار تاع بتي سويس، زدتها معاها وحده بتي سويس. ولا ما كانش عندكم ماسكاربون متوجد، ديروا 4 بتي سويس هادو الكبار. نزيدو نخلطو بيان. وعندنا من جهه خياتي نقطعوا الفريزه باش نديروه من التحت في لي فيغين. الفريزه نقطعوها بتي كاري. فوالا نزيدو نخلطو بيان بهاد الطريقه. فوالا خلطو مليح. ونزيدو خياتي، عندنا هذا فرويور تاع فوغاج تاع الفخاز تاعني بزاف بنين، في قطع تاع الفواكه تاع الفخاز بزاف بنين. هذا فوغاج تاع فرويور نديروها يعني اي فوغاج كان عندكم. نزيدو نديرو 2 مغارف هكذا كبار، يعطي لكم ذوق ولون ما شاء الله، لون رائع. نزيدو نخلطو بيان بهاد الطريقه. شوفوا كيف تبدل لونه، يعني تاني ممكن تاكلوا في قطع تاع الفراوله تجي ما شاء الله. بعد هذا كيما راكم تلاحظوا هكذا، عندنا من جهه كيما راكم تلاحظوا هذيك الفراوله مقطعه. نزيدو نجيبو لي فيغين ديالنا هنا خياتي، عذرا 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 والله العظيم، غير شتو مع الجري مع دراري حسبت لي كنت نصور وانا راح لي المقطع كامل. دوك نفهمكم، هنا عندي الحليب ولي بودواغ. نشدو لي فيغين ديالنا مع الاول. واش نديرو في لي فيغين؟ من التحت نديرو هذيك الفراوله اللي قطعناها قطع. وبعد نزيدو الكريمه ديالنا بلا بوشادوي. نزيدو لي بودواغ نديروهم في الحليب، نغطسهم في الحليب ونديروهم، ونزيدو من الفوق الكريمه ديالنا. تقدروا تزيدوا تاني هذاك الفوغاج معاهم، يعني باش تجي بنينه. هذه هي خياتي. راح لي المقطع دوك تشوفوا هنايا، راح لي حسبت لي كنت نصور وانا ما كنتش نصور، بصح على بالكم بلي راكم تعرفوا كم المراحل. من تحت الفراوله نزيدو هذيك الكريمه ديالنا بلا بوشادوي، نزيدو لي بودواغ مغطسين في الحليب، نزيدو الكريمه ديالنا، ديروا من تحت تاني شويه في هذيك الفوغاج، ومن الفوق نزينوهم بمن حبينا. يعني طريقه بسيطه، يعني حنا الصح كامل في الكريمه ديالنا. الكريمه خياتي تجربوها بزاف بنينه، سيرتو كي تبرد بزاف خفيفه، يعني هبلوا عليها جات ما شاء الله. دوك نوري لكم هنا خياتي كيف زينتها من الفوق. راني فهمتكم كامل المراحل باسكو هاد المراحل راحوا لي كيما كنت نوجد معاكم. ومن بعد خياتي شديت يعني اللي عندكم، هنا عندكم بيستاش ولا فو بيستاش ولا اللي حبيتو، يعني تقدروا كاريمون تخلوها هكذاك، ديروا شفاره ولا من الفوق يعني كيما تحبوا. انا كان عندي فو بيستاش، درت لها من الفوق، يعني يعطي لها اللون، يعطي لها بزاف شباب بهذه الطريقه. ونزيدو شدوا هذيك الفراوله، حبيبه تاع فراوله نقطعوهم دوك تشوفوا بهذه الطريقه، ونشبحوهم من الفوق، نخلوها تبرد، يعني يديروها هكاك مع العشيه ولا مع الصباح وخلوها تبرد باش تاكلوها في السهره. تجي روعه، يعني التحليه خفيفه، يعني بنينه خياتي. نتمنىكم تجربوها والله العظيم باسكو انايا بزاف بنينه، يعني تمسح لكم على القلب ديالكم كي تاكلوها في السهره. وتجي خفيفه، مش هذيك اللي تقهم ويلا، يعني تاكلوا 2 وما تشبعوش. والله العظيم جربوها ورجعوا لي الخبر. يعني يعني بسيطه. يعني تقدروا في بلاصه الماسكاربون ديروا فخوماج ريجيم هذاك بتي سويس عادي. ومن بعد خياتي كي خليت هذيك تبرد، وحدت المقيرات الله الله
مقيرط راني درت لكم في القناة مقيرط ديالي، يجيكم واحد المقيرط ما شاء الله خياتي جربوه، اللي درت لكم في القناة يجيكم بزاف بنين. شوفوا كيفاه جاني الله يبارك، يجي ما شاء الله يعني هكذا، يعني سهرة خفيفة مع العيلة. يعني مازال نزيد ندير معكم وصفات بإذن الله. لا قدرني ربي ان شاء الله. شوفوا كيفاه جا داك المقيرط، يعني الصورة راهي تعبر راه. اللي راهو صايم دوكا ندوق نحط لكم دوكا على الوحدة ان شاء الله. تدوا افكار، نحط لكم مع على الوحدة هاد الفيديو ان شاء الله. ما تتشهاوش برك. هالك الطاوله ديالي تا اول رمضان، يعني نحط بيسي واحد انا والزوج، باسكو والله غير قعد هكذا كلينا غير بولا ويلا، باسكو عباكم لي نهار الاول تكون ما تاكلوش بزاف خياتي. ما نحبش التبدير، نحب عادي نطيب. ما نحبش هكاك ندير طاوله معمره من بعد ما ناكلو هاد التبدير، باسكو انا ولادي ياكلوا شوفي 30 يوم ياكلوا شوربه و شوربه وبوراك، ما ياكلوش كامل دوزيام بلان. شوف هذاك اللحم الحلو اللي درتو جا ما شاء الله، درتو نهار ما قبل رمضان هكذا باش قلت باش ما نتعبش بزاف في الكوزينه. شلاضه خفيفه بوراك شوربه، هذا ما كان خياتي. يعني اللهم ديمها علينا نعمه ويحفظها من الزوال. يعني كان طاوله بسيطه وشبعنا وفضل كلش والله العظيم. يعني برك القناعه هذا ما كان. والسهرة خياتي مع داك المقيرط الله الله اتاي. هذيك يعني شوفوا كيفاه جات هذيك التحلية، جات ما شاء الله يعني تمسح على القلب كيما يقولوا. باتاي الله الله. يعني كما راكم تلاحظوا شاهدكم في الجنه. ما تنساوناش بجام وكومونتير. شباب خياتي راكم تبخلوا عليا بزاف بلي جام، خرانا في رمضان ديروا لي داك الجام هكذا يفرحني ويشجعني. كوبتي كومونتير هكذا يطلع المورال. بارطاجيو هاد لا فيديو مع حبابكم، مع صحاباتكم، مع العائله ديالكم هكذا باش يستفادوا كامل، وتكبر العائله ديالنا ان شاء الله هكذا، باش يعني تحفزوني شويه هكذا باش نزيد نصور لكم اكثر واكثر. نقول لكم تهلاو لي بزاف صحيحتكم. يعني ان شاء الله ربي يتقبل منا القيام والصلاة يا ربي العزيز. شوفوا كيفاه جات ما شاء الله شايدكم في الجنة، جات بزاف بنينة خياتي. شوفوا شحال يعني قربت لكم الصورة. نقول لكم مع السلامة وفي امان الله.